السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم قناة ايناس كروشيه. اليوم رجعنا لكم من جديد بفيديو جديد واتفقنا يعني نحن على قطعة صيفية. رجعنا يعني للموسم الصيفي ان شاء الله نبتدي مع بعض بقطعة صيفية نسائية. هي عبارة عن توب كشاكش هيك على الكمام. وقتها نزلت على الانستا تصويت على القطعة. كان في قطعتين فاخترتوا لي القطعة الثانية، فرح نبتديها سوا. واذا حابين كمان نرجع للقطعة الاولانية كمان، اذا بتحبوا نشرحها في فيديو كمان قولوا لي بالتعليقات لحتى نشرحها سوا ان شاء الله. طبعا انا رح استخدم خيط اليز ديفا، عفوا اليز كوتون جولد. هو قطن يعني تقريبا قطن 100% تقريبا، فبيجي هيك ناعم على الجسم ورطب. هو اجمالا سميك شوي الخيط، لكن نوعيته حلوة وظريفة. وبدنا متر مشان المقاسات. مقاس طبعا رح استخدم معه سنارة رقم 3.5. تمام، سنارة رقم 3.5 مناسبة لهذا الخيط كتير منيح. اذا حاسه ايدك انه بترخي زياده، لانه هذا الخيط على الاستعمال بيرخيله شوي، يعني بيرخيله مقاس. فاذا بتحاسه انه ايدك انت بالشغل بترخي فاستعملي سناره مقاس 3. اذا حاسه ايدك بتشد استعملي سناره مقاس 4. تمام. وطبعا ابره للتنظيف وماركر. طبعا رح نشوف. انا رح اعمل هاي القطعه مقاس سمول، ومثل ما عودتكم اذا بتحبوا انتو كمان المقاس اللي بدكم اياه بترجعوا اما لجدول المقاسات، او بترجعوا للشخص ذات نفسه. يعني انتي الشخص شو بدك تاخدي. بدنا ناخد محيط الصدر بدنا ناخد لحتى نبدأ بهاي القطعة. نحنا محتاجين محيط الصدر. تمام. انا رح اعملها مقاس سمول، يعني تقريبا محيط الصدر من 83 ل 89 سنتيمتر. طبعا هذا الجدول بالسنتيمتر. تمام. طولها كمان انتي هاي الشغلة بترجع عليك، بدك تعملي طولها اطول شوي، طويلة، قصيرة، انتي شلون بتحبي. كمان هاي الشغلة بترجع الك. تمام. فانا رح اعملها طول تقريبا تقريبا 26 سنتي، 25 سنتي، 26 سنتي تقريبا. وعلى مقاس سمول. طبعا راح اخذ انا محيط الصدر يلي هو من 83 ل 89 سنتي. طبعا انا المقاس تقريبا المطلوب عندي هو 85 سنتي للصدر، يعني تقريبا هو مقاس سمول. طبعا هذا الخيط بيروح وبيجي، يعني شغل الكروشيه مو بالسنتي بالضبط يعني تمشي عليه. بالذات هيك قطع حلوة تجي صغيرة، ما حلوة تجي اكبر. مو مثل قطعة الولادي معلقة اذا طلعت لها شوي كبيرة بيلبسها السنة الثانية او شي. لا، هاي القطعة تحديدا انتي بدك تعملي تاخدي احتياط انه الخيط يرخي. يعني تاخدي تعملي حساب انه الخيط راح يرخي له مقاس لحتى تضل القطعة مقولبة على الجسم وتضل القطعة حلوة وهي على اللبس. تمام. يلا لنشوف شلون راح نبتدي مع بعض. وهلأ هيك عملت سلسلة انا بالطول المناسب يلي انا بدي اياه. تقريبا طولها 25 سنتي تقريبا. طولها 25 سنتي. طلعت 50 سلسلة. انا طلعت عندي 50 سلسلة لهذا المقاس يلي هو بهذا الخيط وبهي السنارة لمقاس سمول. ممكن انتي تطوليه اكتر اذا حابة مقاس اكبر، او انتي اذا حابة تطوليه اكتر، يعني ناس اذواق. او تقصريه اكتر انتي على شو بتحبي. تمام. فانا هلا هيك عملت سلسلة بطول 25 سنتي وطلعت عندي تقريبا 50 سلسلة. هلا برتفع سلسلتين. تمام. هالسلسلتين والسلسلة الثالثة انا بعدهم اول عمود، بنتقل للي بعدها للسلسلة الرابعة وبعمل اول تاني عمود. تمام. هلا بكل سلسلة بتقابلني انا رح اعمل عمود. كل سلسلة بتقابلني
انا راح اعمل عمود هيك لنهاية ال هذا الدرب الاول. تمام، راح كمله وارجع لكم. كل سلسلة بتقابلني لا بزود ولا بنقص بعمل عمود. تمام، راح كمل هذا الدرب لاخلص ال50 سلسلة وارجع لكم. وهيك بعد ما خلصت الدرب الاول. تمام، شايفين؟ هلا بدي ارتفع بالدرب الثاني. شو راح اعمل؟ راح ارتفع بسلسلتين، هي واحد هي اثنين، ارتفعت بسلسلتين. تمام، مو 3 سلاسل، لا سلسلتين. لفيت الشغل، راح اعتبر هالسلسلتين اللي انا ارتفعت فيهم عوض هاد العمود الاول. راح انتقل للعمود الثاني وبدخل وبعمل عمود. وهلا فوق كل عمود بيقابلني انا راح اعمل عمود، فوق كل عمود بيقابلني انا راح اطلع بعمود. تمام، شايفين انا ليش عملت سلسلتين بدال 3 سلاسل مع انه الارتفاع للعمود هي 3 سلاسل مو سلسلتين؟ لانه هون هاي عبارة عن داير القطعة، داير القطعة ان كان عند الصدر ولا عند الخصر. تمام، فهي القطعة اذا انا بدي اعمل 3 سلاسل راح ترخي اكتر. تمام هيك، فهيك راح تضل ماسكة حالها عند الاستعمال. فانا كل عمود هلا بيقابلني انا بعمل عمود، ودائم وبالارتفاع برتفع سلسلتين. تمام، ان كان من هذا الطرف او من هذا الطرف وانا رايحة وراجعة. طيب لامتى؟ لحتى اصل للطول المناسب. تمام، هلا بس بدي احكي نقطة بالنسبة للطول المناسب. طبعا الطول المناسب هو عبارة عن محيط الخصر، محيط الصدر عفوا. انا عندي محيط الصدر هو بين 83 و89 سنتيمتر. طبعا هذا الجدول بالسنتيمتر، عندي اياها من 83 ل89 سنتيمتر. وانا عندي محيط الخصر تقريبا هو محيط الصدر عفوا تقريبا هو 85 سنتيمتر. تمام، لذلك هذا القماش يعني بيشد وبيرخي. تمام هيك، فانا لذلك منشان المقاس يضل حلو ومرتب قد ما لبسته، وحتى لو سمنت له شوي نحفت له شوي يطلع توب عليها وتمام. لازم نقص تقريبا شي تقريبا 10 سنتي. يعني انا لو مفروض بدي اعمله 85 انا راح اعمله 75. تمام، طيب انا في عندي كمان تقريبا يعني ممكن تنقصي من 7 ل8 سنتي، يعني ما تصلي لل10 ممكن. وفي عندي انا من ورا في فتحة للموديل، يعني في فتحة وفي شواطات انا بدي اربطهم. يعني فتحة الظهر هيك ما رح سكره تماما، يعني داير الصدر. فانا بدي اعمل حساب كمان هاي تقريبا شي 5 سنتي او 6 سنتي او 7 سنتي. يعني قديش بتحبي انه لانه طبعا بدنا نعملها كون الخصر انحف، فالخصر ما بدنا اياها تطبق على بعضها. تمام، يعني انا ما بدي يعني تضل في فتحة من اول الموديل لاخره منشان ما تطبق على بعضها. تمام، انا رح كمل لحتى اصل للطول المناسب اللي بيناسبني وبرجع لكم. وهيك بعد ما وصلت للطول المناسب يلي انا بدي اياه، يلي هو عبارة عن شو؟ شايفين شكلها؟ رح ارجيكم طولها بالسنتيمتر. طبعا هلا طولها تقريبا 34 سنتي، انا مطبقتها فوق بعضها 34 سنتي. يعني المحيط اللي انا اشتغلته 68. تمام، 68 ضيفي لهم 10 سنتي تقريبا، يعني صرتي 78. وانا عندي فتحة ظهر، بدي فتحة ظهر من ورا من شان الرباطات كموديل للصدر. فانا بكون عندي 1 2 3 4 5 6 7 سنتي لفتحة الظهر. تمام هيك، يعني هيك بكون وصلت للعرض المناسب للموديل لمقاس سمول. انت ممكن تقولي تفكري انه لا يعني معقول لهالدرجة و10 سنت وقصص وانه بدها تطلع صغيرة هيك؟ لا، ما بتطلع صغيرة، بتطلع حلوة، وبالعكس بيطلع مقاسها كتير تمام. لانه هذا الخيط تقريبا بيرخيله
مقاس. وطبعا لو بدك تستعملي خيط اليز ديفا يلي فيه هيك نسبة حرير تقريبا وبيبقى أرق من هذا الخيط، كمان هداك لسه بيرخي أكتر على اللبس، فأنتي بدك تعملي حسابك لهالنقطة مشان تضل هيك قطعة بالذات المفروض تضل مقاسها حلو، مو مثل قطعة الولادة. يعني ما بنتعامل معها كقطعة الولادة. الولادة نعطيها مساحتها لأنه مشان الولد ما بيحب شي يعني يضايقه، يكون ضيق عليه، وحلوة القطعة على الولد تكون شوي أعرض، وكمان بنفس الوقت إنه تكبر معه سمن نحف، يعني تكون تمام. هيك بنكون نحنا وصلنا للطول المناسب اللي بدنا اياه. هلا بعد ما خلصنا رح نقطع الخيط. شايفين شلون الداير تبعها شلون مرتب ماله مرخي؟ شايفين هيك؟ انا هذا اللي كنت بقصد في اني بس ارتفع بسنتين بسلسلتين عفوا. تمام. هلا هيك بنطبقها فوق بعضها تقريبا. تقريبا وبنشوف النص تبعها. ونشوف كيف راح نحط النقسام تقريبا 25 سنتي. نقسمها 25 سنتي. المقاس بين هون وهون 25 سنتي. بتحطي الماركر. طبعا انت راح تعدي انا حطيت 25 هون مثلا، وهون الطرف الثاني لل25. تمام. لكن انا ما بكتفي بهالشي، بدي اعد الاعمدة من العلامة هاي، من الماركر، من الطرف للماركر، من الطرف هاد للماركر هاد، وبظبطهم بحيث انه يكون هون العدد من الماركر لنهاية التوب نفسه العدد من الماركر هاد لنهاية التوب. رح ظبط الاعداد وارجع لكم. هيك بعد ما ظبطت العدد بين الماركر الاول والماركر الثاني 24 سنتي، وظبطت العدد من ورا هالطرفين يكونوا قد بعض من اتجاه الماركر لهون ومن اتجاه الماركر الثاني لهون، مشان ما يطلع طرف اكتر من طرف. تمام. هلا بدنا نبدأ بالشيالة تبعها. انا حضرت عقدة البداية مشان ابدأ فيها. بيجي عند الماركر. شايفين انا الماركر حطيته هون بالعامود. طبعا العامود اللي قبله، العمود اللي قبله من ناحية ال القبة. تمام. ناحية الصدر من جوا، من ناحية الحفرة. باخد هيك برتفع 1 2 3. تمام. ارتفعت 3. بيجي محل الماركر بلف الخيط وبدخل بعمل عمود بلفة. تمام. ارتفع 1 2 3 وبلف الخيط وبدخل السنارة من ورا، من ورا هدول السلاسل اللي انا اللي عملتهم. تمام. وبسحب الخيط وبعمل عمود بلفة. برتفع 1 2 3. برد برجع بعمل بنفس المكان عمود بلفة. شايفين؟ برتفع 3 سلسلة 1 2 3 وبرد بدخل من ورا السلاسل اللي انا عملتهم من هون، وبدخل هيك، بسحب الخيط وبعمل عمود بلفة.
ليش انا عم بعمل هالحركة؟ مشان ما اروح هيك واجي هيك، روح هيك واجي هيك. برتفع 3 سنسلة وبلف هيك الشغل، شايفين؟ مشان ما لبك حالي، لانه هون رايح راجع. تمام. كمل هيك لأصل للطول المناسب يلي هو 33 سنتي، طبعا مع شد الشغل، يعني 33 سنتي وانا بشد الشغل على الاخر. ليش؟ مشان ما تفك معنا، لانه هذا طبعا مثل ما قلت بيرخي، ومشان عاللبس ما تفك معنا وتصير ترخي هيك من دون ما نستفاد منها، تشلف يعني وما ما تستفادي منها. وهلأ هيك بعد ما وصلت للطول المناسب صارت عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 فراغ. طبعا شايفين شلون؟ انتوا ممكن تقولوا قصيرة، لا انا بشدة على الاخر. شايفين؟ بشدة على الاخر صارت عندي 33 سنتي. تمام. شدة لاخر مجال معه للخيط. هلا شلون بدي اوصلها بالطرف الثاني؟ طبعا برجعها بنفس الوضعية تبع النص مثل ما عملتها قبل شوي. حطيت النص على النص طبعا، ورجعت مثل اول شي كيف حددت بدايتها، هلا مشان حدد نهايتها. تمام. دفعت 3 سنسلة، وهلا بتأكد انه هاد مو مورب، يعني بدي اتأكد منه انه ماله فاتل معي. تمام. بظبطه بحيث اني احطه هيك ما يعطيني ما يفتل. شايفين؟ دفعت 3 سنسلة، وهون انا اخدت الماركر وقبل الماركر. تمام. فاللي بيقابل قبل الماركر بدخل بقلبه وبعمل منزلقة. تمام. دخلت بقلبه بعمل منزلقة هيك، بعدين بنتقل للي بعده بعمل منزلقة وبعمل عمود بلفة. تمام. هلا برتفع 3 سنسلة، 1 2 3 3 سنسلة. وهلا بدي اشتغل على هذا الطرف. انو طرف؟ الطرف يلي من ناحية الحفرة. تمام. طرف يلي من ناحية الحفرة. تمام. هيك انا هون طبعا عندي فراغات، بكل فراغ انا هون انا راح احط فيه 3 اعمدة. هي اول ارتفعت 3 سنسلة حتى راح اعد عمود، هاي العمود الثاني وهي العمود الثالث. تمام. هاي 3 اعمدة الفراغ الاول. هلا بنتقل للفراغ الثاني، كمان بحط فيه 3 اعمدة. هاي 1 هاي 2 وهي 3. بنتقل للفراغ اللي بعده كمان بحط فيه 3 اعمدة. تمام. كمل هيك لنهاية هذا الدرب. رح كمله وارجع لكم. شايفين؟ رح كمله وارجع لكم. هيك بعد ما خلصت الدرب الاول اللي هو عبارة عن 3 اعمدة بكل فراغ، هلا برتفع ب3 سنسلة، 1 2 3 وبلف الشغل. هاي عبارة عن العمود الاول، بترك عمود. تمام. بنتقل للعمود الثاني وبعمل عمود بلفة، بعدين بعمل 1 2 3 سنسلة، وبنفس المكان برجع بعمل عمود بلفة. وهيك بكون تكونت عندي غرزة الفي. تمام. بترك عمود من تحت وبنتقل للعمود اللي بعده وبعمل كمان غرزة في تانية، وهي عبارة عن عمود 3 سلاسل، عمود بنفس المكان. تمام. بترك عمود بنتقل للعمود اللي بعده، ونفس الطريقة بعمل غرزة في اللي هي عبارة عن عمود 3 سلسلة، عمود. تمام. كرر هالعملية هيك لنهاية هذا الدرب. رح كمله وارجع لكم. هلا هيك بعد ما خلصت الدرب الثاني رح ارتفع بالدرب الثالث من كشكوشة الكم، فبرتفع ب3 سلسلة كمان. انا ختمت طبعا بعمود مثل ما بدأت ب3 سلسلة وبعدين عملت فيه كمان ختمت بعمود. دفعت 3 سلسلة ولفيت الشغل
هلا غرزة الفي أنا هي عبارة عن عمود 3 سنسلة عمود. تمام. أنا بجي على 3 سنسلة هدول يلي هن بنص الفي اللي هن 1 2 3، وبالنص ثانية الغرزة النص ثانية بالحلقة الخلفية أنا بعمل غرزة في. تمام. 1 2 3 يلي هي عبارة عن عمود 3 سلسلة عمود. تمام. بنتقل للي بعدها كمان بالغرزة النصانية. تمام. بالحلقة الخلفية من الغرزة النصانية من غرزة 3 سلسلة يلي بغرزة الفي أنا بعمل غرزة في تانية، ما بركبها بقلبها، لا بعملها هيك بالحلقة الخلفية من السلسلة، بعمل 3 سلسلة وبنفس المكان بعمل غرزة في. تمام. وهكذا هيك لنهاية الدرب. طبعا كمان بكرر الدرب اللي بعده واللي بعده بنفس الطريقة، بس بالحلقة الخلفية من السلسلة الثانية من السلاسل أو السلسلة النصانية من السلاسل الفي يلي بالنص. السلسلة بالحلقة الخلفية من السلسلة الثانية بحط فيها غرزة في، وهكذا بكرر الدرب اللي بعده واللي بعده كمان. يعني أنا هلا الدرب الثالث الرابع والخامس والسادس نفس الطريقة بعملهم. تمام. رح كمل هذا الدرب الثالث والدرب الرابع والدرب الخامس بنفس الطريقة وبرجع لكم، والدرب السادس كمان، يعني ثالث رابع خامس سادس بنفس الطريقة. تمام. رح كملهم وارجع لكم. وهلا هيك بعد ما خلصت الست دروب وبدي ابدأ بالدرب السابع، شو رح اعمل؟ هون عند نهاية الدرب السادس ختمته بعمود، وهلأ بدي ابدأ بالدرب السابع. تمام. قبل ما ابدأ بالدرب السابع شو راح اعمل؟ انا راح زم هاي الكشكوشة، شايفين هون بين الدرب السادس والخامس بسحبها هيك، بترك هاي اللي بعدها، باخد هاي هيك واحدة ايه واحدة لا. تمام. وبرجع لوين؟ لعند محل ما بدأت محل ما ثبتت الطرف الثاني من الكشكوشة، بدخل بنفس المكان وبسحب بمنزلقة بكل اللي دخلت فيهم ال السنارة، وبزمها هيك منزلقة، وبعدين بعمل سلسلة وبشد الخيط تماما. شايفين هيك بكون زميت الكشكوشة. تمام. هيك هلا ما بطلع بسلاسل، لا مباشرة دغري ببلش باول في. شايفين هاي الفي الاولانية من الدرب السادس، كمان بنفس الطريقة بالحلقة الخلفية من السلسلة النصانية من الثلاثة، تانية من الثلاثة بعمل اول عمود، بعدين 1 2 3 3 سلسلة، بعمل تاني عمود بنفس المكان. بدي بكرر هيك لأصل لنهاية الدرب لنشوف شو رح نعمل. كمان هيك بحط عمود بالحلقة الخلفية من السلسلة الثانية من غرزة الفي، وثلاثة سلسلة وعمود هيك لنهاية هذا الدرب. رح كمل وارجع لكم. هلا هيك بعد ما وصلت انا لنهاية الدرب السابع، شايفين هاي اخر في عملتها بالدرب. تمام. انا ما راح اعمل عمود هون مثل ما بعمل بالعادة، لا راح ادخل بقلب العمود، بدي زمها انا هلا، بترك عمود، يعني بترك سطر تقل اللي بعده بسحبه، بترك سطر تقل اللي بعده بسحبه، هيك بدخل بقلبه بالسنارة. شايفين هيك هي هيك وشها، شايفين هيك. بعدين هون لمحل ما انا بدأت فيها، وبسحب الخيط من كل اللي على السنارة اللي انا زميتهم على بعضهم. تمام. بسحب كل اللي زميتهم على بعضهم بمنزلقة،
حتى من الخيط يلي كان على السنارة، وبسحب هيك بعمل سلسلة وبشد الخيط مشان زمها نهائي. برجع لوين؟ لمحل ما طلعت منها لهذا العمود، وبعمل منزلقة وبثبت الشغل بسلسلة. تمام. بعمل سلسلة تانية لتثبيت الشغل وبقطع الخيط، وهيك بتكون خلصت عندي اول كشكوشة. طبعا بنعمل الكشكوشة بنضفها، بعمل الكشكوشة التانية بنفس المبدأ، بنفس الطريقة وبنفس المقاس. شايفين شكلها؟ هيك صارت عندي كشكوشة الاولانية. تمام. هذا الكم الاولاني للتوب. هلا بقى شو بدنا نعمل؟ بدنا نعمل الكم الثاني بنعمله بنشوفه، وبعدين بنعمل الرباطات اللي بدنا نحطهم من ورا، نثبت فيهم الشغل، وكمان يلي بدنا نزم فيها من القدام. تمام. طب كيف رح اعملها انا هاي؟ بجيب الخيط عندي وبعمل سلاسل عادي للطول المناسب يلي انا بدي اياه. تمام. بعمل سلسلة بالطول المناسب اللي انا بدي اياه. شايفين؟ هيك بعمل سلاسل لأصل للطول يلي انا بدي اياه المناسب، يلي بحيث انه يعطينا نشبكهم هيك مع بعض ويرتبطوا ربطة حلوة من تحت. تمام. يعطينا بيتناسب مقاس اكبر ومقاس اصغر. تمام. بس لاخلص للطول المناسب يلي انا بدي اياه. طبعا انا هاي بدي اياها تكون يعني هيك رقيقة، يعني هاي كتير رقيقة، يعني بدي اياها اسمك من هيك. لذلك شو رح اعمل؟ رح ارجع انا بكل سلسلة عملتها برجع بعمل منزلقة. كل سلسلة عملتها يعني لأصل للطول المناسب برجع الدرب اللي بعده هيك ما بختمها للسلسلة، لا برجع بعمل منزلقة، وبعدين برخي ايدي منشان ما تشد كتير ويفرق معي الطول، لأنه لما بعمل منزلقة على السلسلة بشد معها الطول تبعها. تمام. لذلك انا بعمل هلا كل سلسلة بتقابلني غرزة منزلقة هيك لأصل لخلص السلسلة كلها يلي انا اشتغلتها، بحيث اني يكون وصلت للطول المناسب يلي انا بدي اياه. طبعا رح لبين ما اخلصها ندككها سوا مع بعض ونشوف شكل التوب النهائي. طبعا في كمان سلسلة من قدام بدنا نزم فيها التوب من الامام من عند الصدر، هاي كمان رح نعملها سلاسل عادية فقط من دون غرزة السلسلة. شايفين؟ هيك بتصير عندي مع غرزة السلسلة بتعطيني شكل، يعني بتعطيني سماكة اعلى. شايفين؟ او اذا بتحبي بتعمليها سلاسل لكن بتحطي هذا الخيط عن طاقين او عن 3 طوق، وبتعملي بسنارة اكبر سلسلة بالطول المناسب يلي بدك اياه. رح اشتغل هيك وبنشوف كيف رح نربطها مع بعض. طبعا يلي بدنا نشبكهم من قدام، يلي بدنا نزم فيهم عفوا التوب من قدام، رح نعملهم بسلاسل فقط، ما رح نعمل معها غرزة المنزلقة. تمام. رح كمل وارجع لكم بالشكل النهائي للتوب. هلا هيك بعد ما خلصت مساواة الكم الثاني، شايفين مثل بعض وقد بعض. هلا وعملت السلسلة، هلا بدي ادكك السلسلة وبدنا نعمل لها كمان زمة من قدام. هلا رح ندككها مع بعض. طبعا انا عملتها تقريبا 350 سلسلة. انتي بتشوفي الطول المناسب تبعك وبتعمليها. نقسمها بالنص ونبلش ندككها من الطرفين. نجي اول طرف ندككها، الطرف الثاني وهكذا لتحت. يعني كل طرف بناخده للطرف الثاني وندككه بالطرف تبعه، وبعدين بالمقابل له كمان نفس الشي.
كمان من نفس المقابل له، اما بتعدي العواميد او بالنظر وتدككي. وهكذا هيك لنهاية القطعة. رح كملها وارجع لكم. وهيك بعد ما خلصت تدكيك الشريط وربطناه، شايفين شكله شو حلو صار. هلا بقى بدنا نساوي الزمة من قدام. انا حددت النص بين الكم الاولاني والكم الثاني، حددت النص. وهلا انا عامله سلسله بدي دككها بقلبها، شايفين عندي هون. فانا بهي عن طريق الابره رح اعملها مثل زمه، شايفين بدخل بدكك هيك اصل تقريبا للنص. تمام، دككها هيك تقريبا، يعني تقريبا النص. وبزمة وبربطها. طبعا بتحافظوا عليها وهي تزم بحيث انه تعطي شكل حلو للصدر. يعني اللبس بتتقلب من النص. خلاص عرفنا النص هيك. هلا بقى انا بدي احط لها تندوشات على الاطراف تبعات الزمه القدامانيه. تمام، فانا رح احط هاي الشغله على الحديده على الدندوشه. فانا دككتها جواتها. طبعا هلا رح نعمل الدندوشه الثانيه مع بعض. بجيب الخيط وبلفه على ايدي تقريبا. انتي بالعرض اللي بدك اياه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. انا لفيت 16 وحدة مشان يطلعوا قد بعض. تمام، بقص الخيط هلا بقص خيط تاني مشان اربطها فيها. بجيب هذا الخيط وبدككه بقلبها وبربطه تتربط. بعد ما ربطتها قصيتها من تحت، شايفين قصيتهم، ربطتها منيح من فوق. هلا بقطع خيط تاني بقطع خيط طارين تقريبا طوله شي 15 سنتي، انتي على هو شو بتحبي. وبحطها عليها هيك وبربطها مشان انا هون زمها تعطيني هذا الشكل. بربطها، بربط لها شكلها، بربطها ربطة تانية مشان التمكين، وبلف الخيطين عليها عشان اعطيها الشكل اللي بلف اول خيط، بترك مسافة لرد ارجع اربطه مشان ما تفك هاللفوفات اللي لفيتهم انا. تمام، بربطهم
بربطه 3 ربطات ورا بعض مشان تمكن. بشد على قد ما بقدر مشان ما يرخي الخيط. هلأ بظبط اطرافها بحيث انه كل الخيطان تكون طول واحد. بعد ما قصيتها وظبطتها، ظبطت اطرافها، هي صاروا عندي التنتين جاهزين للتركيب. طبعا انا هي حطيت لها اياها طرفها. هلا بدي ركب الدندوشة عليها. طبعا بالابرة في عندي زيادة بالخيط بدخل محل ما قعدتها انا. بثبتها على النص للقعدة لهي دخلها بالنص مشان ما تميل على جنب. تثبتي انت اللي بدك اياه، يعني طبعا متوفر عندك. حاول اظبط لها شكل بحيث انه تعطينا شكل حلو. بعقدها هيك. شايفين هون اللفات اللي انا لفيتهم؟ حاول اني اعقدهم فيها مشان ما تفلت معنا تندوشة من على طرف العقدة. طبعا رح اعبى اكتر وبرجع لكم. وهيك بعد ما ركبت لها الدناديش والحديدة هاي الاكسسوار، شايفين شكلها شو حلو. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا كان الفيديو بالنسبة لكم مفيد لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم على خير وإلى اللقاء.